نهار اللي بدات نجاة النضال ديالها تعرفت بمدام انور، مدام انور، نجاة انور، نجاة انور مشات. فملي جيت باش نقول اودي لا راها لقيتها مشات صافي، قلت بحال بحال انوار صافي ما فيها باس. وليداتي سميتهم انور، حتى انا انور، كلشي غيكون منور ان شاء الله. ان شاء الله. اذا متزوجة، شنو المهنة ديال الزوج ديالك لاله نجاة؟ الزوج ديالي رجل سلطة تبع الوزارة الداخلية. تبع الوزارة الداخلية، ولكن انت كتحكمي فيه bien sûr. علاش؟ كيقول لك انت الداخلية ديالي وحاكمه. عمره ما قالها ليا. الا قالها لك. لا ما قال لي حد، ما كنعرفوش انا. شي وليدات لاله نجاة؟ ناجيه. عندي ثلاثة. ثلاثة الوليدات، شكون هما؟ سماهم الله، شحال عمرهم؟ عندي جوج بنيات توام عندهم 13 عام، لينا ودينا. لينا ودينا. وعندي غالي. وعندك غالي. شنو الجنسية ديالهم؟ لينا ودينا عندهم جنسية كنديه، وغالي عنده جنسية امريكية. وعلاش؟ بغيت. عندك شي مانع؟ لا. لا سولت علاش وصافي. وكندا ما سولاتش وامريكان ما سولاتش، وانت مالك الرمضاني. لا زعما منين، واش الاب ولا الام؟ لا الاب لا الام. ايوا حنا عندنا غير الفيزا. وبالفيزا ولا وليدات؟ لانهم هما خلقوا تما. البنيات خلقوا في كندا والوليد خلق في امريكا. واش خلقوا تما عن سبق اصرار وترصد؟ عن سبق اصرار وترصد. انا حلفت قبيلة غنقول الحق، راه عرفت الليلة كحلة. يعني ملي قرب يجيك الوجع مشيتي لكندا. ملي قرب يجيني الوجع مشيت لكندا. ومرة اخرى ملي قرب يجيك الوجع مشيتي لامريكا. باش وليداتك تكون عندهم جنسية. تكون عندهم جنسية ديال هذيك البلدان. وغنسولك علاش؟ علاش؟ لحقاش بغيت انهم تكون، لان مزيان اللهم تكون عندك جوج ديال الجنسيات ولا تكون عندك وحده. حنا اولا كنشوفوا بعدا غير قضية ديال الفيزا، كتشوف غير المعاملة اللي كيتعاملوا المغاربة باش ياخذوا واحد الفيزا، هذه وحده. ثانيا من بعد البكالوريا كتشوف بان الناس كتبقى تبيع اللي موراها واللي قدامها واللي كي يتسلف واللي كيسرق وزيد الى ذلك، يعني بلا ما نسميتو. الا كانت هاد الدراري عندهم واحد double nationalité كيف ما تنقولوا، كيمكن لهم يستافدوا من المنحة ديال داك البلاد. هو ربي عطانا الخير وحنا نرفضوه، حنا غنمشيو غنولدوا ما غنديروا والو، وغادي تكون عندهم double nationalité. اذا كنشوف بانه زعما يعني من غادي نكون باليده الا ما درتهاش. دايرة دوير الزمان لوليدات، دوير الزمان للدراري. ما تيقاش في البلاد ولا شنو؟ لا هذا ما عنده حتى علاقة بالثقة، لانه مسالة حب الوطن ما كنظنش على انه غادي تشككني فيه، والدليل على ذلك هو العمل اللي كنقيل من نهار كنحل عيني وانا كنغوت ما تقيش ولدي. ربما انه من يعني هاد الزاوية المتواضعة استطعنا الحمد لله وبفضل الاعلام بطبيعة الحال اننا نمشيو بعيد في هذا النضال هذا. فاحنا بلادنا تنحبوها وتندافعوا عليها وكنغيروا عليها، اللي ما غاديش نقولوا كل شيء زين وكل شيء مزيان. ولكن غدا ان شاء الله يعني في المستقبل ولدك ولا وزير. ايه واش معقولة وزير يكون عنده جنسية ديال بلد اخر؟ يعني بلد اخر وجنسيه ديال بلد اخر، يعني خصو يكون يامن به ولا غير في الكاغيط هذا الشيء في الوراق؟ لا، ممكن ولدي يكون وزير في المغرب، ممكن يكون وزير في امريكا. اها، وعلاش لا؟ يكون وزير فيهم بجوج. ضربه بعيدة لنا نجاة. واللي ما طفراتوش مو يطفرو هو. لا انت ما مطفراش. ايوا تنظن غنرجعوا على التطفيره ديالك.